انتهينا في لقائنا السابق إلى أن فاتحة الكتاب، وهذا اسم من أسمائها، أو أم القرآن وهذا اسم آخر، أو سورة الكنز وهذا اسم ثالث، تضمنت كل مقاصد القرآن الكريم، عقائد في قول الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأحكاما في قوله إياك نعبد وإياك نستعين، وقصصا في قوله اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وبقي أن نتكلم عن ختم فاتحة الكتاب بقولنا آمين، أسوة برسول الله صلى الله عليه وسلم حين علمه جبريل أن يقول بعد قراءة فاتحة الكتاب آمين. إذن فهي من مقول جبريل لرسول الله وليست كلمة من القرآن. وكلمة آمين تعني استجب يا الله فيما دعوناك به من قولنا اهدنا الصراط المستقيم إلى آخر السورة. والدعاء بقولنا اهدنا الصراط المستقيم دعاء بمطلوب، وآمين دعاء بتحقيق المطلوب لا بزيادة على المطلوب. وكلمة آمين اختلف العلماء فيها هي عربية أم غير عربية، ويعنون بذلك أصالة وجودها. والذين يقولون إنها غير عربية أي أنها منقولة من لغات أخرى، يأتي قوم ليقولوا وكيف تدخل كلمة غير عربية في قرآن حكم الله بأنه عربي؟ ولهؤلاء نقول إن ورود كلمة من الكلمات ليست في أصلها عربية في القرآن الكريم لا ينفي أن القرآن كله عربي، لأن معنى أنه عربي أنه إذا خوطب به العرب فهموه. فهب أن ألفاظا دخلت في لغة العرب من لغات أخرى قبل أن ينزل القرآن ثم دارت بها الألسن ولاكتها أساليب البيان عند الناس، فأصبح الذين يسمعونها بعد الدخول الأول أو بعد وافدتها الأولى يسمعونها على أنها عربية. فحين يأتي القرآن بما دار على الألسنة وألفته الآذان يقال إنه عربي. فليس المراد بالعربي أي المولد العربي، لا، إنما المراد أن القرآن نزل بهذا اللفظ، وهذا اللفظ له شيوع على ألسنة العرب لا يقل شيوعا عن أي لفظ آخر. وما دام اللفظ قد شاع في الألسنة قولا وعلى الآذان استماعا، فإن الأجيال التي تستقبله بعد ذلك لا تفرق بينه وبين غيره من الكلمات التي ميلادها عربي، لأنه أصبح الاستعمال عربيا. فمعنى ذلك أن القرآن لم ينشئ كلمة جديدة في العربية من غير العربية، ولكنه جاء بكلمات هي في الميلاد غير عربية، ولكن ساعة نزول القرآن كانت شائعة شيوع اللفظ العربي فلم تختلف أبدا. وما هي اللغة؟ اللغة عبارة عن ألفاظ يصطلح على معانيها،
بحيث إذا أطلق اللفظ فهم المعنى. فآمين كانت مستعملة بمعنى استجب، وبمعنى استجب يسمونها عندنا في اللغة ليست فعلا. استجب فعل، ولكن آمين ليست فعلا، وإنما هي اسم يدل على الفعل. لأننا سنضطر إلى أننا نتكلم في بعض التقعيد بصورة ميسرة مبسطة. اللغة التي نتكلمها لا تخرج عن اسم وفعل وحرف. فما هو الاسم وما هو الفعل وما هو الحرف؟ الثلاثة كل واحد منها كلمة، فالاسم كلمة والفعل كلمة والحرف كلمة. هذه الكلمة لها معنى في ذاتها، إنما هذا المعنى أهو مستقل بالفهم أم غير مستقل بالفهم؟ إذا قلت محمد فهمت الشخص الذي سمي بهذا الاسم فصار له معنى مستقل بالفهم. وإذا قلت كتب كلمة أيضا لها معنى وهي تجميع الحروف لتقرأ على هيئة كذا، يبقى برضو كتب كلمة لها معنى مستقل بالفهم. وكلمة في برضو كلمة لها معنى ومستقل بالفهم، لأنها تدل على شيء في شيء، لكن إيه اللي في إيه ما نعرفش. يبقى دلت على معنى وهو الظرفية، إنما مش مستقل بالفهم. لازم تقول لي إيه في إيه، تقول لي الماء في الكوب. لكن محمد دلت على معنى مستقل بالفهم، وكتب دلت على معنى مستقل بالفهم، وفي دلت على معنى فقط وهو الظرفية، وعلى الاستعلاء، إنما إيه على إيه ما نعرفش. يبقى إذن معنى غير مستقل بالفهم، بل يحتاج إلى شيء، وهو أن نقول الماء في الكوب أو محمد على الفرس. إذن فالكلمات الثلاثة لها معاني، بس مرة مستقلة بالفهم ومرة مش مستقلة بالفهم. اللي مش الغير مستقل بالفهم بنسميه حرف، نعوز له متعلق، نعوز له متعلق. كتب بالقلم، نقول كتب بالقلم، أو تصدق بدرهم، يبقى لازم البه ما يظهرش معناها إلا بضميمة شيء، فمعناها غير مستقل بالفهم إلا بضميمة شيء آخر. لكن محمد وكتب لها معنى مستقل بالفهم. طب اللي له معنى مستقل بالفهم طلع اسمه فعل، نقول له تعالى الزمن جزء من ماذا؟ هل الزمن جزء من محمد ولا من كتب؟ إن هو اللي عايز زمن، كتب هي اللي عايزة زمن، إنما محمد الاسم مش عايز زمن. يبقى إذن الاسم هو إيه بقى؟ دل على معنى مستقل بالفهم وليس الزمن جزءا منه. وكتب دل على معنى مستقل بالفهم والزمن جزء منه. والحرف دل على معنى غير مستقل بالفهم. كلام طيب قوي. قال علامة الفعل ايه؟ قال تعرف ان ده فعل ازاي؟ قال لك انك تسند اليه تاء الفاعل، كتبت، انما ما بقولش محمدة، لا، كتبت او كتبت او كتبتي. فاذا رأيت شيئا يدل على فعل يعني حدث الزمن جزء منه ولكنه لا يقبل العلامة، لا تقل عليه فعل، بل قل هو اسم على فعل. آمين من هذا النوع ليست فعلا، بل لكن معناها ايه؟ انها اسم بس مدلوله فعل. مدلوله ايه؟ استجب. يبقى مدلوله. وليه قلنا لم نقل انها فعل؟ لانها لا تقبل علامة الفعل، فلا تأتي فيها لا تاء الفاعل ولا تاء التأنيث ولا أمر. يبقى ده اسمه اسم فعل. يبقى الكلمات هتبقى كم؟ اسم وفعل وحرف وخالفة اللي هي هنسميها اسم ايه؟ انت بتستعمل اسم الفعل ده كتير. ساعة ما تقول معناها ايه؟ معناها ايه دي؟ اسم ولا فعل ولا ايه؟ هم قال لك لا، هي اسم لفعل. اتوجع. ساعة ما تسمع الكلمة دي تقول ايه؟
أتوجع تبقى اسم فعل ايه؟ فعل مضارع. طب ساعة ما تقول برضه اسم فعل بمعنى أتضجر. يجي يقول لك الشيء الفلاني تقول له هيهات، اسم فعل ماضي يعني بعيد أن يكون ذلك، بعد أن يكون ذلك، يبقى ده اسمه ايه؟ اسم فعل. آمين اسم فعل أمر، يبقى اسم يدل على فعل مرة يكون ماضي، مرة يكون مضارع، مرة يكون ايه؟ مرة يكون أمر. فآمين اسم يدل على فعل هو ايه؟ استجب، يبقى ده فعل ايه؟ فعل أمر. حين نقول آمين استجب، مرة تقولها وأنت القارئ، ومرة تقولها وأنت السامع. ساعة تقرأ الفاتحة أنت بتقول برضو إيه؟ آمين. يعني أنا دعوت يا رب، ولا تقتصر على الدعاء بل تدعو أن يجاب الدعاء أيضا. يبقى في آمين أنت دعوت في اهدنا، بتقول أنا نظرا لشدة تعلقي بالمرغوب في الهداية فأنا لا أكتفي يا رب من أنني أقول اهدنا، ولكني أطلب منك يا رب أن تجيب اهدنا هذه. يبقى في طلبين، طلب خاص باهدنا، وطلب بأن يجيب الله دعاءك في قولك اهدنا. لا تكرر هذا الطلب إلا إذا كان المطلوب يهمك جيدا. هذا إذا كنت تقرأ، وإذا كنت تسمع فكأنك قلت استجب يا ربي لاهدنا التي قالها القائل واستمعت لها. فحين تقول آمين تكون أحد الداعيين، لأن المؤمن أحد الداعيين. ما دام أنت دعيت وأنا قلت آمين يبقى أنا شريك لك في الدعاء. ولذلك القرآن حين عرض لهذه القضية عشان المؤمن وداع، أن سيدنا موسى عليه السلام لما دعا أن يطمس الله على قوم فرعون ويهلكهم وإلى آخره، ماذا قال الله لموسى حين دعا ربنا اطمس؟ قال قد أجيبت دعوتك ولا قد أجيبت دعوتكما؟ طب الداعي كان موسى، ودعوتكما يبقى موسى وهارون. طب كيف مع أن الذي دعا مين؟ دعا موسى. يبقى نقول له أن موسى دعا، وحين دعا موسى أمن هارون، فحين أمن هارون كان مشاركا في الدعاء. فلما أراد الله أن يبشرهما بإجابة الدعوة لم يقل قد أجيبت دعوتك يا موسى، ولكن قال قد أجيبت دعوتكما. هنا يجب أن نلحظ أن قول الله الحمد لله رب العالمين في فاتحة الكتاب جاء بالصفة العامة لله، وهي الربوبية التي تقتضي الإيجاد من عدم والإمداد من عدم والهداية بالقيم. أنك عايز تربي، هل تربي ولدك فقط بأن تطعمه وأن تسقيه وأن تسكنه وأن تلبسه، ولا برضه تديله القيم أيضا؟ ده الأهم من كل هذا أن تعطيه القيم. يبقى لا يكون ربا حقيقيا إلا إذا أمد المادة وأمد القيم. كلمة رب العالمين تفيد أنه مرب، وما دام مربي يبقى يشمل كل هذه الإيه؟ ثم فصل الله ذلك فخص الأمر المادي باستهلال بعض الصور، وخص الأمر القيمي باختصاص بعض الصور. فمثلا قال في سورة الأنعام الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، كلام مادي كله، يبقى امتنان بالنعمة المادية التي تقيم مادية الإنسان في الكون. وبعد ذلك يأتي في سورة الكهف ويجيب القيم لوحدها، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. يبقى إذن في سورة الأنعام مسك الناحية الإيه؟ مادية في الكون، في سورة الكهف مسك الناحية الإيه؟ قيمية. وبعد ذلك يأتي في سورة مثلا فاطر الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا، ويجيب المدبرات اللي هي العالم الخفي ده برضه لنا، ودول تشمل الاثنين. وبعد ذلك يأتي في سورة سبأ الحمد لله الذي له ما في السماوات، قد يكون خلق السماوات والأرض
وخلق الظلمات والنور وأنزل الكتاب وفطر السماوات والأرض وجعل الملائكة رسلا أولي أجنحة ثم تخلى عن كونه. قال لك الحمد لله الذي له ما في السماوات والأرض، لسه بتوعه، مش خلقهم وشردوا منه، لا لسه بتوعه. يجمع كل ذلك الحمد لله رب العالمين. إذن فخمس صور، هذه الصور كلها استهلت بالحمد لله. لماذا؟ للقيم مرة، وللمادية مرة، وللجامع بين القيم وبين المادية. الحق سبحانه وتعالى حين يمتن علينا بهذه النعم يقول لنا إن النعم دي لن تدوم لك ولن تدوم لها. خلاص؟ ويبقى لما بتحمد هيبقى الحمد على قدها. امال الحمد الحقيقي بقى اللي قال لك قال بقى هناك لما تشوف بقى ما أعد لك في الآخرة من لقاء ربك ومن نعيم، تقول الحمد لله الذي صدقنا وعده. وهنا يكون الحمد لله حمدا لا نهاية للإنعام فيه، وإن كان في الأول هناك حمد فيه نهاية للإنعام. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. وشوف وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث هذه النعمة بقى اللي إيه. يبقى إذن استهل الأمر بالحمد على نعم قد تفوتك أو قد تفوتها، وختم الأمر بالحمد لنعم لا تفوتك ولا تفوتها. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. هنا يجب أن نأخذ بعض الخطرات حول التسمية التي استهلت بها الفاتحة، وحول الحمد لله الذي استهلت بها فاتحة الكتاب، لنقول أن على المؤمن أن يسمر هذا الفتح ويسوره. يسوره يعني يسور الكنز زي ما بتسور الأرض تخرج إيه خيراتها. فإذا كان الحق قد أمرنا أن نبتدئ كل عمل لنا ذي بال بقولنا بسم الله، فيجب أن نسمر هذا الأمر. نسمره يعني نزود فيه، فنقول بسم الله الرحمن الرحيم عند أول كل عمل. خلاص؟ ولنستدرك ما فات من نعمة البدء بالتسمية نقول وبسم الله على كل عمل لم أبدأه ببسم الله. يبقى اسمه بسم الله قضاء، بتقضي اللي عليك. خلاص؟ وبسم الله عن كل عامل نسي أن يقول عند عمله بسم الله. تبقى أديت عن نفسك في الحال، وأديت عن نفسك في الماضي، وحملت عن أخيك الساهي عن الحمد بسم الله الرحمن الرحيم، ليعطيك الله شحنة البركة في كل ما تأتيه مضاعفا بنيتك فيه. وإذا كان ذلك في بسم الله فيجب أيضا أن نأخذ في الحمد لله. الحمد لله نقولها عند مشاهدة نعم لم تكن ثمرة عملنا. النعم اللي في الكون دي لم تكن ثمرة عملك، وفيه نعم كانت ثمرة عملك. فاستقبل النعم التي ليس لك فيها عمل بالحمد لله الذي تفضل بها من غير حول منك ولا صوت. وإذا كان بعملك فاحمد الله على أن العمل قد أتى بهذه الثمرة، وقل الحمد لله. خلاص؟ والحمد لله عن إيه؟ برضو زي ما قلنا هناك، زي ما قلنا في البسملة، هنقول في كل عمل إيه؟ ثمرة، هنقول الحمد لله. خلاص؟ والحمد لله على كل نعمة نسيت فيها الحمد لله. خلاص؟ والحمد لله عن كل منعم عليه نسي أن يقول الحمد لله. الحمد لله. وبذلك نكون قد أخذنا بركات فاتحة الكتاب بأسرها. الحمد لله عليك.